الحلقة 26. البرنسيسة بانت على حقيقتها، وكوبل ألمانيا والداخلة غادي يكونوا هما السبب في الخروج ديالها في البرايم الخامس. وهذا الشيء اللي غادي تعرفوا في هذا المقطع غادي يصدمكم وغادي يصدمنا كاملين. وقبل ما نبداو، اذا كنتم من الناس اللي كيحبوا كوبل الداخلة وباغينهم يديو اللقب، ديروا لايك باش يوصل صوتنا للبرنامج وتفوز الام ديال نزار بالعمره. وكيف ما عرفنا كاملين باللي كوبل الداخله كان مظلوم، والكوبلات كاملين ظلموهم وقالوا باللي يعني تيقوا ملي سمعوا ديك الهضره تيقوها وجاتهم عادي، حيتاش اصلا ديك الكوبلات كاملين بيهم راه حتى شي واحد ما مزيان فيهم ما عدا كوبل الداخله. ومع العلم كوبل الداخله بررات وقالت لهم باللي ماشي حنا اللي كتبنا داكشي، وداكشي اللي مكتوب اللي قريته ماشي حنا اللي كتبناه، وقتلهم باللي اشنو كتبنا واشنو كتبنا ما تيقوهمش. يعني مع العلم باللي قتلهم احنا ما كتبناش ديك الشيء وخايدك ما تيقوهمش، هنا كنعرفوا باللي حاقدين على الكوبل ديال الداخله. مع العلم كل الداخله هو احسن كوبل فيهم كاملين الصراحه، وهذا الشيء زدنا تاكدنا منه من خلال هذه الحلقه اللي تصدرت اليوم، حيت بانت الحقيقه ديال الكوبل الداخله انه كوبل كيبغي الخير ما كينافقش. مع العلم كتبوا له في ديك البرا اللي زعما شنو الصفه ولا السر اللي عندكم على كوبل الداخله انه متصنع. هو ما متصنع ما والو، غير هما ما كيشوفوا شي واحد كيقول داكشي اللي كيشوف ظريف وما كيادي حتى شي واحد بحال زعما كيبغيو ما كيعجبهمش الحال، حيتاش عارفين القلب الصافي اللي عندهم. وملي كيبغيو يبينوا كوبل الداخله خايب كيقولوا لهم وانتوما كديروا اي حاجه باش تربحوا. كيهضروا بهذه الطريقه بحال اللي هما ما كيخدموش باش يربحوا اللقب، بحال اللي هما زعما كيبغيو الخير من كلشي. مع العلم كنشوفهم في المسابقات كيخدموا بواحد الانانيه راه ما يمكنش، يعني كيخدموا بواحد الانانيه، وخصوصا كوبل المانيا كيقولوا له ويعاودوا له كيقولوا له انت باللي كتخدم غير باش تربح، بحال اللي هما اصلا جاو ماشي باش يلعبوا باش يربحوا، جاو باش يلعبوا باش يحققوا شي حاجه اخرى. ودابا غادي ندوزو نهضروا على ايمان اللي كيعيطوا لها البرنسيسه في دار العرسان، واللي مشهوره اصلا في مواقع التواصل الاجتماعي بالبرنسيسه. ظهور الوجه الخبيث ديال ايمان. في الاول كانت عندها واحد السمعه طيبه، كانت معروف عليها ظريفه، عزيز عليها عكوزتها كتهلا في عماد، كتعامل مع لي كونديدا كاملين مزيانين. يعني هي كانت كتبان كتعاملهم مزيان وهما كانوا كيعاملوها خايب. ولكن دابا للاسف بانت الحقيقه ديالها، وفاش زدنا تاكدنا بلي انها ماشي ديك الوجه الجميل اللي كنا كنشوفه في البدايه في اول مره باش تعرفنا عليها. من خلال الحلقه ديال الحلقه 25، الحلقه اللي نشروها اليوم. واصلا الجمهور عطاها يعني بزاف ديال الفرص كيف ما كنقولوا. في البدايه كانت كتبان لنا مزيان، من بعد ملي بقات كضرب عماد وكتصرف ديك التصرفات كتغوت على العكوزه ديالها، ما كتحترمهاش، كتهضر معها بحال كتهضر مع شي وحده من الزنقه، ماشي يعني ديك الاحترام. عطيناها فرصه، قلنا يمكن كانت معصبه، يمكن يعني عطينا هذيك كيف ما كنقولوا نزيدو نعطوها فرصه اخرى باش نتاكدوا. ولكن دابا صافي الجمهور كامل اصلا شي واحد مبقى حامل البرنسيسه، التصرفات كيفاش كتعامل مع العكوزه ديالها. واصلا هادشي في دار العرسان كاملين مابقاوش حاملينها، كاملين كيعطوها السنطيحه. في البدايه كوبل الدار البيضاء قالت لها ما تبقايش تهضري معايا، انا ما تبقايش تديها فيا، حسبيني بحال شي كرسي. من بعد في الحلقه ديال اليوم كنشوفوا الداخله حتى هي، وسبحان الله كيفاش كانت هزه في قلبها ديك كوبل الداخله. قالت كتعمل لها سينيال في مواقع التواصل الاجتماعي. وهنا شنو كيبان لنا باللي ديال بصح كوبل الداخله فيها التصنع، حيتاش كيفاش كنا كنشوفوا كوبل الداخله كتعامل مع طنجه يعني بواحد الطيبوبه ما يمكنش. واليوم في الحلقه قال الراجل ديالها باللي مراته كانت كتعمل له سينيال في جميع مواقع التواصل الاجتماعي باش ما تطلع عليهش. ومع العلم كيفاش كتتعامل معها في الواقع عفوا. يعني هنايا كنشوفوا باللي اي كوبل راه فيه المزيان وفيه الخايب، اي كوبل كيبغي يبين زعما راه واعر. ولكن الصراحه كاملين بيهم دابا رجعوا ضدها، كاملين بيهم مابقاوش كيحملوها، وتستحق ما كنقولوا تستحق، حيتاش زادت فيه كيفاش كتهضر، كيفاش كتضحك، كيفاش سبحان الله بنادم كيبان. يعني هضر معايا نعرف كيفاش عامل.
والصدمة الكبرى واللي خلتني أنا مصدومة بعدها هي أن الكوبلات كاملين غادي يتحدوا فيما بينهم باش يخرجوا كوبل طنجة، يعني بالأخص إيمان، حيتاش هما ما كيحملوش إيمان، مع العلم أن عماد طيب وهادي هما كيبغيو عماد، ولكن حيتاش إيمان ماشي مزيانة عليها غادي يخرجوهم. والطريقة اللي غادي يديروا باش يخرجوهم ان كوبل ألمانيا غتتحد هي مع كوبل الداخله باش يضربوهم بالساروت ويدوا لهم النقط، وما تبقى لهم حتى شي نقطه، وقيله على ما اظن غيدوا لهم شي 10 ديال النقط باش يخرجوهم. اصلا هما ما يكونوش خدموا مزيان في البرايم، وصافي ديك الساعه غادي السبب هو هذاك. وصافي صراحه حنايا انا بعدا ما غاديش نسخى بالام ديال عماد وعماد، الصراحه عزازين علينا وظريفين، وكنا كنتمناوهم يدوا اللقب، وكنا كنقولوا بلي ايمان غير لحظه غضب عليها كتعمل ديك التصرفات، ولكن صدقات هذيك هي الحقيقه ديالها. ايوا معنا ما نعملو. وكيف ما شفتوا في الحلقه كوبل ديال الداخله تصدم صدمه العمر ملي عرف ايمان هي اللي كتخرط لهم بين الكوبلات باش الكوبلات ما يبقاوش يحملوا كوبل الداخله. تصدمت فيها وقالت صافي هذه اخر مره غادي نهضر معاها. وصراحه انا تصدمت ملي ايمان هي اللي كتخربط بيناتهم، وكلشي قلب اللي نتينا فيك تخربط. مع العلم الضحى دائما كانت كتوقف جنبها، وكان دائما كتدعمها ودائما كتدافع عليها، واذا وقع على شي حاجه كتبكي كتحزرها. ومع العلم شنو باش كترد عليها البرنسيسه كتقول لها انتينا كدابه ضحى انتينا، يعني الصراحه ملي كنشوفوا شي حاجه بحال هكا كيبقى فينا الحال. وفي واحد اللقطه عاوتاني ملي كانت ضحى كدور عليهم وقالت لهم واش ديك الكتابه اللي قريتوها واش تيقتوا باللي حنا اللي كتبناها، وصل الدور ديال ايمان وعماد. ديك الساعه ايمان بدات كتهضر، قالت باللي يعني يقولوا عليا اللي بغيتو وكتبوا عليا اللي بغيتو، انا ما زعما ما كيهمنيش الاراء ديالكم. تاونات ناض الراجل كيقول يعني فيه واحد السم ناض كيهضر، قال لا ماشي هذه ردة الفعل اللي عملتو ملي قريتو ديك البرا، يعني كيبغيو يشعلوا العوافي ما بين الداخله وطنجه، وحنا اصلا كنا كنشوفوا باللي الداخله هي الوحيده اللي كانت يعني كتدعم طنجه، ودابا رجعوا كاملين بهم ضدها. وفي الاخير فاجئوا مول الضرب اللي داكشي اللي قراوه في البرا ماشي داكشي اللي كتبوه كوبل الداخله، يعني هما تفاجئوا الصراحه من هذا الخبر، وقال لهم باللي خصكم تتعلموا ماشي اي حاجه سمعتوها تيقوها، خصكم تكونوا تتاكدوا مليون في المية عاد تسيقوا داكشي اللي تسمعوه. وقال لهم ديك المثله اللي عطيتكم هذا هو التفسير ديالها، وانتم خديتوا دابا واحد الدرس كبير بزاف، وهذا يعني هذا النهار هذا عرفتوا الحقيقه ديال بعضيتكم كاملين، يعني كل واحد داكشي اللي كان مخبي يبان، يعني عرفوا الحقيقه ديال الكوبلات كاملين. وهادشي اللي كاين. وحتى نتوما اذا كنتو كتشوفوا باللي كوبل الداخله هو احسن كوبل كيتواجد دابا في لاله العروسه، وان عماد والام ديال عماد ظريفين، والام ديال عماد كتستحق واحد العمره، ديروا لايك واشتراك للقناه باش يوصل الصوت ديالنا طاقم لاله العروسه ان شاء الله.